السلام عليكم، وكل عام وانتم بخير وبألف خير يا ربي. عيدكم مبروك وكل عام وانتم بألف خير. من غليزان وبالكراكو تاع غليزان والسروال مصنوع بالمنسوج. يعني جبت لكم لبسة تقليدية غليزانية مع الحلويات المقروض بالقريوشة. كنت بارطاجيت معكم كل شيء. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا لي j'aime، abonnez. وهنايا نوض الصباح درت الكسكس لولادي ولا الطعام تاع غليزان. نبقاو غير في غليزان. نعطيكم كاع جميع اسرار الكسكس اللي نخدمو انا. bien sûr تمشوا معايا للكوزينه ونشاركه معكم ان شاء الله. شوفوا جاي على حبه واحدة. نجيبو طابليه تاع مدام سكر. هنا كما راكم تشوفوا حطيت اللحم، نديره بالدجاج والغنم، كل واحدة وكيفه اللي عندها، كل وحده ومقدورها. انا نبغي نخلط الدجاج والغنم، ماشي ولادي في زوج اللي عندي. ولادي ما يبغوش، واحد يبغي الدجاج وواحد يبغي الغنم، c'est obligé نخلط لهم. الخضرة عندنا طوماطيس، عندنا البصل، جعبوط، الجزر والبطاطا وال courgette ولا الكابويه ولا القرعه، كل واحد وكيفاه يقولها. نجيبو الطبلية وندخلوا للكوزينه ونخدموه مع بعض. donc نوريكم كي نصب، كي غادي ندير المرقه مدام سكر. اكدوا لي على مدام سكر. المهم ندير الزيت في القدرة bien sûr، ونجيب نبدا نحط اللحم نقليه. قلت لكم درت غير هذا حاجة قليله تاع الدجاج والغنم درت هذا. يعني الطعام بنتو تجي في اللحم تاع الغنم، عود تاع قرفه، يعني vraiment عود تاع قرفه يتقلى مع اللحم والبصل bien sûr. نقطعه على 4، انا نديرو كيما هكا. كنت باين نديرو الحمص ونسيتو. ديروا الحمص، اللي تبغي الحمص دير الحمص، بصح الزبيب ما نسيتوش درتو قدامكم. درت الجزر ودرت الكابويه ولا ال courgette. ما نديرهاش انا tout de suite، ما نديرهاش تمتم، من نولي اللحم في النص الطياب نقيسها، parce que كي تبدايها مع اللحم يشد الطياب، الزروديه ولا الجزر يشد الطياب، بصح الكابويه ما فيهاش الروح هي والبطاطا. ندير الكابويه تطبخ شوية مع المرقه، ومن بعد نزيد البطاطا والحمص. انا دائما الحمص عندي في ال congélateur طايب، يعني نقيسو à la fin. وندير الطوماطيس مصبره، ومن بعد ندير les épices. دوك ندير معاكم les épices. عندي فلفل اسود، فلفله حمراء، الفلفل الاسود، فلفله الحمراء، الكركمه والسكنجبير bien sûr. هادو 4 اللي ما واللي عندها الكبابه دير الكبابه في الطعام. انا كانت عندي غير نسيتها ما درتهاش. هنايا درت الطوماطيس تاع القوطي ولا تاع المصبره ولا كل واحد مغرف، يعني مغرف مليحة. يعني ساهل ماهوش حاجة صعبة. يعني هذا تاع غليزان وبطريقتي انا. نبدا ندير في les épices. يعني ماذا بكم تقلوا الخضرة مع اللحم et tout ومع داك العود تاع القرفه، كي تطلق هذاك النسمه تاع vraiment تاع العود تاع القرفه مع اللحم، يعني نزيدوا les épices ونمرقوه ونخلوه. كي يبدا يطبخ نبدا نفور الطعام ولا الكسكس. انا مين نقول لهم كسكس تقول لي طعام، نقولها كسكس تقول لي طعام. وحنا في فرنسا ولفنا نقولوا كسكس. كما قلت لكم الكابويه نديروها من بعد، من بعد تلا نرجع ننفخ كي دوك نمرق المرقه تاع الخضرة تاعي نمرقها، نخليها تطبخ ونرجع نوريكم كي ندير الطعام. خاطر ما كنت تتفرج الفيديو غادي تقولي قلت لك كولي طعام. خليها تطيب ونرجعوا لله. انا هنا باه ندير الكسكس شندير عندي يبالكمش حاجة قليله، هذا غادي يولي القصعه. شوفوا جاي ما شاء الله. يعني ندير moyen، ما عنديش القابسه parce que انا كي نشري نقيسها القابسه، بصح كي نشري خاطر جاي نوريه لكم اللي هنا في فرنسا اللي بغى يشريه ولا نقول لها. بصح انا نحلو الحاجة الاولى نحلو بالزيت زيتون. جربوا هذه الطريقة، نحلها بالزيت زيتون وندير له شوية ملح ونخليه نفورو بهذه الطريقة. يعني التفويره الاولى بالزيت زيتون، ولا زيت زيتون ماشي ديريه غير زيت زيتون، واحد زوج مغارف ولا 3 كشغل تحبكيه، تحبكيه بيديك. ولا غير هكا بصباعك تحلية قد ديك الحبة تاع الكسكس ولا الطعام تدي هذاك الزيت زيتون. كي تفوريه، انا درتو يتفور، كي ديريه يتفور كي شغل ما يبقاش ما يتعجلكش، يجي على حبه واحدة، فركت على حبه واحدة. شوفوا هنايا هاني التفويره الزوجة هذه كنت déjà شمختو. كي تقلعي التفويره الاولى شمخيه بالماء حامي وخليه يقطر، ماشي بزاف، غير قد هكا نص غرفيه ولا غرفيه تفوتي عليه. وشوفي هنايا ها وين، شوفوا كي راكم تشوفوا نلعب به بيديا، شوفوا ما شاء الله ما يجي معجن ولا يجي على حبه واحدة. نزيد التفويره هذه التالية ثاني، نزيد قلت لكم نحلها بالماء، ندير الزبيب نديره يفور، كنت شللته هيتوها وين درته يفور بلا ماء الطعام هذا ولا يكون نشف مليح. هيا و c'est bon ندير له الدهان ونخلي هذه التفويره التالية. انا درتو 3 خطرات، الاولى بزيت الزيتون، زدتو الزوجة وزدتو الثالثة، وهذه هنا درتو الاخر. دوك ديت هاد نقولوا الطاجين خاص بالاخر بالكسكس باه يقعد حامي، جبتو لي واحدة حبيبتي من تونس. هذا يعني حطيت لكم اليوم ال service تاع تونس، يعني الله يذكرها على خير. هنايا في la fin بغيت نطفي، زدت راس مغرف صغير تاع قرفه مطحونه à la fin، ولا بغيتو تزيدوها كان خاصها شوية les épices زدت لها التالية، زدت لها القرفه خليتها تطبخ 5 دقائق. ما تنساوش البطاطا ديروها، انا هذه الخضرة اللي نديرها في الطعام تاعي اللي يبغوها ولادي. بغيتو تزيدوا صوالح كل وحده وش تبغي. انا personnellement هذا انا عطيتكم la base تاع المرقه الاخر، وكل وحده دير شهي باغية. الخضرة كيما بغيتي تزيدي زيدي، انا كيما اللفت ولا ال navet ما يبغوش ما نديرهش. شوفوا جات المرقه واقفة، ماهيش bouillon ماهيش مجبجبه. دوك انا هنايا نصفيها في الاخر في طون، ندي اللحم والخضره نستفها في هذاك الطاجين التونسي اللي جبتو لي حبيبتي. اللحم فتتو ودرتو autour كاع في الاخر. علاه ندير كيما هكا باه ماشي ناكلو كاع فيه. نحط دوك نوريلكم الطابله les assiettes، وكل واحد يقلع كيما يبغي يقلع، واللي ما واللي يبقى مغلوق في هذاك الطاجين مبلع، ما كاش اللي توشه. on sait jamais يجيني واحد ولا وصابني à table يطيق ياكل معانا، ما كاش مشكل parce que ما كاش اللي توشه. j'espère فهمتوني وصلت لكم ال message. فتت اللحم كاع كي الدجاج، وفي surtout في الدجاج parce que des fois الدجاج فيه داك العظومه، faut bien surtout اللي عندهم الدراري الصغار خيما يعني توشوها مليح بيديكم باه ما يتلاخرش. هذا هو كسكس تاع مدام سيخ، ان شاء الله يكون عجبكم واستفاديتوا، ويعني وكل وحده يعني افكار اللي مديتها لكم تكون. شوفوا ما شاء الله البيض مغلي ما تنساوش، درت les courgettes كاع autour، درت les carottes ولا الجزر فاني autour، درت الزبيب كيما ولادي انا ما يبغوش الزبيب درته غير من الفوق، ما خلطته لهمش كاع parce que ما يبغوش. هنايا الطابله تاع عيدكم مبروك، ان شاء الله تكون عجبتكم. شوفوا ما شاء الله جيت يعني مع assorti service. شنو نقول لكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا رب يا رب يكون عجبكم، لا من ديكور لا من الحطه لا من الكراكو تاع غليزان لا من طابله غليزان. شوفوا هنايا ما شاء الله، شوفوا كيما قلت لكم كل واحد يقلع، والمرقه كيما راكم تشوفوها واقفة على روحها. كل واحد يقلع روحو يساوي روحو في طبسيه ويخلي le reste. يعني الا جا كاش واحد ولا واحد بغى يزيد من بعد يعني مكاش لي توشه. شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا رب.